وقف وقف وقف. واسم الله عليك، مجنون انت؟ يعني خرعتنا هالحزه، لو صاير مينون شي يفيدنا انت؟ حلو، هذا صاير خليجي. لك بابا، انت منو مفهمك اذا تلبس عقال وغتره وجنطه ونظاره راح تصير خليجي؟ لك انا خليجي، والدلالة على كلامي اني راح اشارك ببطولة كاس الخليج. العب العب. ويا قطر ويا الامارات. العب، يعني هسه ويا مية هلا باهل السعوديه. الله، يعني هسه انت رايح الخليج 25؟ رايح للبصره. لا. حق خليج 25، وناسه اخر وناسه، افتتاح كاس الخليج والعرب كلها جاية ومجموعة دول شحليلها بالمناسبه. شحليلها. بس انا على حسب معلوماتي انت عراقي. انا عراقي بس خليجي. اعرف اعرف، بس اللعبة راح تصير يمنا هنا بالبصره، انت شنو علاقتك؟ عرفتك، كل انتماء ما عندك لهذا البلد، الذيل وكل وطنية ما عندك. شعلي هالذيل حبيبي، البصرة عدد سكانها 7 ملايين والملعب 65 ألف متفرج، زين، وراح يجونا وفد من خارج العراق، وين يحطونك انت؟ القى البطاقه، لا تخاف. ما راح تحصل، وداعتك ما راح تحصل، صعبة تحصل بطاقة، اكو شاشات هواية، روح باوع، هسه الا لابس لي غترة وعقال وجنطة، وين رايح انت، العمرة؟ ويك مجنون انت؟ انا العراق يلعب وانا والله باع بالشاشة، يا حيف يا وسفه، تخسي تخسي. لا طب- تخسي. يا بس اوقف، انت ايش محسسني عندك حرب؟ اخي هاي لعبه، لعبه مباراة، روح تونس، هسه مو شرط لا تبوع عليه داخل الملعب. لا، انا بدي اساعد العراق من ارض الملعب يا لك بوي، انت ليش ما تنطي فرصة لغيرك؟ عندك هواي ناس وفد من خارج العراق، خلايجه ومن كل دول العرب راح يجون يشوفون اللعبة، انت ليش ما تعطيهم فرصة انهم يبيعون؟ انت اذا رحت راح تشوه صوره العراق بغترتك هاي. تخسي، ولك هاي قدرتي شرفي هاي. ولك بوي، العالم جايتنا من خارج العراق، وخلي هذا الشعب كله يستفاد ويتونس ويغير جو، اول شيء فائدة اقتصادية، ثاني شيء فائدة سياحية، ثالث شيء والاهم انه خلي نظره الشعب الخليجي كله تتغير عن العراق. وشلون بالله؟ اول شيء نبين لهم حسن الضيافة، الكرم، الاخلاق، العادات مالتنا الطيبة والنظيفه نبينها لهم، حتى شنو من يروحون هناك يسولفون لهم، مو يخلون عقلهم مركز بس على الاعلام اللي مشوفهم العراق بغير صوره. وانا شو مسوي الحين؟ انا بدي اروح لهم قابل غلط عليهم، اسلم عليهم، وناسه وناسه. يا بعوف الوناسه، انا ما جاي اقول لك لا تروح، بس جاي اقول لك انطي فرصة لغيرك. المحافظة مزدحمه وصايره كتل وقوه، يلا تحصل لك تذكره، فاقعد هنا وانا وياك نروح نبوع على اللعبة باحسن شاشة هنا موجودة. والله قنعتني يا اخي، والله ان كلامك مثل الذهب، والله انت عافية. ابوس خشمك، بس شلون ابوس خشمك؟ عافية. ابوس خشمك لان انا ما اقدر. يلا ابوس خشمك. عافية. يلا. عافية. يلا bye، يلا bye. ها، وين؟ للبصره حق الخليجي. يا هلا ويا هلا، يا هلا ويا هلا.